انا بقى محتاج اعمل ايه في الكاستم ايفنت؟ محتاج اكويري الابلكيشن ده واخد الداتا اللي جات لي من السنسور واعمل لها ماتشنج. هل في كار اي دي بيماتش الرقم ده ولا لا؟ لو في كار اي دي بيماتش الرقم ده يبقى معنى كده ان العربيه دي اوثورايزد انها تدخل من البوابه. تمام. هرجع بقى للايفنت بتاعي اللي هو الهالو وورلد، هنعمل واحد جديد ونقول له اد ايفنت ونسميه entrance gate، بوابه الدخول. هيقول لي ان الايفنت اتعمل تمام مظبوط وان انت بقى معاك اللوك. طبعا ناخد بالنا من موضوع اللوك. موضوع اللوك ده شبه اللوك بالظبط في البروجكت، ان انت لو بتكتب الكود ومش واخد اللوك، كل الكود للاسف اللي انت كتبته ده مش هيكون سيفد وهيروح عليك، فتاخد بالك كويس جدا ان انت معاك اللوك وان علامه القفل دي مقفوله. طبعا ده بيحميك عشان لو في اكتر من ديفلوبر ليهم اكسس على نفس الايفنت، يكون واحد بيعدل ات تايم بحيث ان ما فيش حد يبوظ كود التاني كتبه او يعمل عليه اوفررايت. فناخد بالنا كويس جدا من موضوع اللوك، هو مشابه جدا لنفس اللوك بتاع البروجكت. تمام. عملت ايفنت جديد اسمه entrance gate. انا دلوقتي همسح الكود. دلوقتي عايز اكتب فانكشن تكويري الابلكيشن اللي انا لسه عامله. الابلكيشن اللي انا لسه عامله ده كان رقمه 66. تمام. لو جينا بصينا كده فوق على الشمال هنلاقي فيه 3 دوتس منيو كده فوق. لو دوسنا عليها هتطلع لي كذا اختيار، في اختيار منهم اسمه event functions. كل الفانكشنز اللي ظاهره في الليسته دي هي available انك تستخدمها جوه الايفنت. هنلاقي مثلا في فانكشن اسمها search in. لو جينا بصينا على الديسكريبشن بتاعها هنلاقي بيقول ان هي بتاخد 2 parameters. البارامتر الاولاني اسمه query والبارامتر الثاني اسمه callback function. بيقول ان هي الفانكشن دي بتعمل search in sensor or application. فهدوس عليها هلاقي اوتوماتيك البلاتفورم كتبت لي شويه كود جوه الكاستم ايفنت. هنعمل كده بس نظبط الاندنتيشن وهيقول لي هنا دي الكويري، فانا الابلكيشن اي دي بتاعي هو 66 فهقول له select all from application، بدل بقى application 4 هقول له application 66. where ان الكار اي دي ده الفيلد بتاعي اللي احنا عملناه من شويه بتساوي ايه بقى؟ انا في الكيس بتاعتي اللي هي بتساوي 10 10 ليميت، ممكن اقول له ليميت 1 باعتبار ان انا عايز قرايه واحده. تمام. ده معناه ايه؟ الكود ده بيعمل ايه؟ بينادي على فانكشن اسمها search in. الفانكشن دي بتاخد بارامتر الاولاني اسمه query وبتاخد بارامتر تاني اسمه search in callback، ودي الكول باك فانكشن بتاعتي. ان لما نتيجه الكويري دي تتنفذ هينادي على الكول باك فانكشن بتاعتي. حتى هنا هنلاقي ان هو عامل لي كومنت بيقول لي write your code here. الكود بتاعك بقى اللي انت هتكتبه هنا لو انت بقى عاوز تاخد ناتج الكويري ده وتعمل بيه اكشن مختلف، وده اللي هنشوفه في الخطوه الجايه كمان شويه. تمام. ولكن احنا محتاجين نجرب كده ان احنا نران الايفنت ده بالشكل ده ونشوف فعلا هو قادر يكويري الداتابيز ولا مش قادر، ونعمل سيف. كنوع من انواع الديباجنج ممكن اقول له هنا event.log اعمل لي لوج للريزلت اللي راجع من الكويري. هقول له هنا json.stringify لان اللي راجع ده بيكون object، واعمل لي لوج للريزلت object، وهنعمل سيف. طبعا الجزئيه الخاصه بالكول باك ده بيندرج تحت الاسynchronous programming في الجافا سكريبت. في البلاتفورم في ماستر اوف ثينجز بتسمح لك انك تكتب، ممكن تستخدم البروميسز، ممكن تستخدم الاسync واويت، وزي ما هنشوف مع بعض during الكورس. لو انت مش عارف الحاجات دي او انت مش مذاكرها كويس تقدر ترجع لها، ان في كورس موجود على منصه مهاره تك اللي هو Advanced Modern JavaScript ECMAScript 6 and Beyond في شابتر رقم 9 اللي هو اللي شارح فيه الجزئيه الخاصه بالاسynchronous programming. تقدر ترجع لها لو انت مش عارف يعني ايه call back، لو انت مش عارف يعني ايه promises، لو انت مش عارف يعني ايه async واويت.